قضية قتل الطبيب الجزء الأول. استيقظ الدكتور مارك صباح يوم الأربعاء كعادته ليتجه بعد تناول الإفطار إلى العيادة، وكان الدكتور مارك يسكن في فيلا أنيقة في إحدى ضواحي لندن. غسل الدكتور مارك وجهه ثم نزل مسرعا متوجها إلى غرفة الطعام، حيث قابل زوجته وابنه جورج الذي يعمل معه في نفس العيادة. ألقت الزوجة التحية ورد عليها، ثم نظر إلى ابنه قائلا: كيف حالك يا جورج؟ هيا تناول طعامك بسرعة، لدينا اليوم عمل كثير في العيادة، ولا زال لديك الكثير لتتعلمه في هذا المجال، فخبرتك قليلة جدا. تطلع جورج في والده وعلى وجهه ابتسامة باهتة، وقال له: إنك عجول دائما يا أبي، هل تريد مني أن أتعلم كل شيء في غضون دقائق، كما لو أني كمبيوتر تخزن فيه بعض المعلومات؟ لماذا تعاملني كأني طفل صغير، ولست طبيبا في إحدى أكبر العيادات في لندن؟ ابتسمت الأم وقامت بتغيير الموضوع قائلة: هيا بسرعة سيبرد الطعام. فهم الدكتور مارك وإنه ما تقصده الأم، فشرع في تناول الطعام بسرعة، وعم الصمت غرفة الطعام. ثم قال جورج لوالده: ما الذي كان يريده منك الدكتور شارل يا أبي عندما حدثك ليلة أمس؟ أجابه والده: من تقصد، شريكي الدكتور شارل؟ لا شيء مهم، إنه يريد كعادته أن أبيع له حصتي في العيادة. قال جورج: وماذا كان يريد منك المزارع العجوز جيمي الذي يعمل في المزرعة؟ لقد طلبك ليلة أمس أيضا، ما الذي كان يريده؟ نظر إليه والده نظرة تعجب قبل أن يجيب، ثم قال: لا، لقد طلب مني بعض المال ليشتري بعض الأزهار والنباتات في حديقة العيادة، ولكن يبدو أنك أصبحت فضوليا جدا، لم تكن هكذا من قبل، ما الذي أصابك؟ قاطعتهم الأم قائلة: هيا لا داعي لهذه المحاضرة الطويلة. فلما فرغ من تناول الطعام استودع إيميلي وتوجه خارج الفيلا، وركب السيارة وتوجه إلى العيادة. في العيادة دخل الدكتور شارل العيادة وهو يمشي إلى مكتبه، ثم ألقى نظرة على ساعته ونظر إلى الممرضة ميري، ثم قال: لقد تأخر الدكتور مارك هذا اليوم، فليس هذا من عادته، ما الذي حدث له؟ أجابته ميري وقد بدا عليها التوتر: أجل، هذا صحيح يا دكتور شارل، لكنه سيحضر فورا. رمقه الدكتور شارل بنظرة متعجبة، وقد بدا عليها التوتر وبيدها شيء ما. قال لها الدكتور شارل: ما الذي تحملينه في يدك؟ نظرت إليه وأجابته بتوتر: هذا الشيء إنه مقص، لقد احتجته وجئت إلى مكتبك لآخذه. قال لها: ألا يوجد الكثير من هذه المقصات في المخزن؟ قالت: بلى يا دكتور، ولكني كنت مستعجلة وأنا متأسفة جدا. أشاح الدكتور شارل بوجهه عنها وهو يقول: حسنا، لا بأس. ثم انصرفت وأغلقت الباب خلفها، ونظرت إلى ساعة يدها وهي تتمتم قائلة: هذا صحيح، لقد تأخر الدكتور مارك اليوم. ثم اندهشت من الصوت القادم من خلفها قائلا: صباح الخير يا ميري. التفتت إلى الخلف فإذا به الدكتور مارك، فقالت: صباح النور يا دكتور، لقد تأخرت اليوم ولم أعتد هذا منك، ما الذي حدث؟ ابتسم ورد قائلا: إنه ابني جورج، لقد أعطاني اليوم محاضرة طويلة وبسبب هذا تأخرنا. قالت له: الدكتور شارل ينتظرك في المكتب. قال لها: سأتجه إليه الآن. ثم سار بخطوات سريعة إلى مكتب الدكتور شارل شريكه في العيادة، وطرق الباب فأذن له بالدخول، ثم قال: صباح الخير يا دكتور شارل، يبدو أنك دائما تصل إلى العيادة مبكرا. قال شارل بنظرات باردة: أنت من يصل متأخرا دائما.
ضحك الدكتور مارك قائلا: لا بد أنك طلبتني اليوم لتطلب مني بيع حصتي في العيادة، ولكن لا تحاول يا دكتور شارل، فلن أفعل هذا أبدا. بدا الغضب واضحا على وجه الدكتور شارل، ثم قال له: إنك عنيد جدا يا مارك، ولا توجد قوة في الدنيا تجعلك تعدل عن رأيك. ثم قال: لن نتكلم في هذا الموضوع اليوم، فلدينا عمل كثير في العيادة. العيادة اليوم مليئة بالمرضى، ثم إنني سأخرج مبكرا لأن لدي الكثير من الأعمال لأقوم بها في المنزل. وقف الدكتور مارك من على كرسيه واتجه نحو الباب قائلا: أنا أيضا لدي الكثير من الأعمال في هذا اليوم، بالإضافة إلى أنني سأقوم بإجراء عملية ظهر هذا اليوم، وعلي أن أعلم ابني جورج الكثير من الأمور المتعلقة بإدارة العيادة، فهو لا يملك الكثير من الخبرة في هذا الأمر. قال الدكتور شارل: أعلم ذلك جيدا. في الساعة 4 عصرا من هذا اليوم حزم الدكتور شارل حقيبته واتجه إلى باب العيادة، وكان يسير معه الدكتور جورج. قال الدكتور جورج: هل لديك مشاغل كثيرة اليوم يا دكتور؟ فقال له: نعم يا بني، لقد تعبت اليوم كثيرا في العمل، فكما رأيت لقد كانت العيادة مليئة بالمرضى، كما أنني لدي الكثير من العمل لأقوم به في المنزل، ولهذا سأغادر مبكرا اليوم. قال له: حسنا يا دكتور، إلى اللقاء. ووصلت الممرضة ميري وهي تلهث وقد بدا عليها آثار التعب والإرهاق، وقالت: لقد كان العمل مرهقا جدا في هذا اليوم يا دكتور جورج، لم أتوقع يوما أن العيادة ستكون مزدحمة مثل هذا اليوم. نظر لها جورج بإشفاق ثم قال لها: لا بأس، لقد انتهى كل شيء الآن، تستطيعين الذهاب. أدارت وجهها وهي تقول: أجل، لقد انتهى كل شيء. اتجهت ميري إلى غرفة الممرضات لحزم أغراضها قبل أن ترحل، وكان الدكتور جورج يتأمل الطريق عبر بوابة العيادة الزجاجية، ثم قطع تأمله فجأة عندما سمع صراخ الممرضة ميري، فانطلق بعد ذلك باتجاه الصوت مسرعا، وتبعه العديد من الأطباء والممرضات الذين يعملون في العيادة، وفوجئوا جميعا بذلك المنظر الذي رأوه أمامهم، فقد كان الدكتور مارك ملقيا على الأرض والدم ينزف من صدره وقد فارق الحياة. وصل فريق من الشرطة إلى مسرح الجريمة وبصحبتهم المحقق جيمس، حيث أمرهم بترك كل شيء في مكانه وعدم لمس أي شيء، وكذلك أمر باحتجاز جميع من في العيادة، ومنع أي شخص من الخروج، وقال: من أنادي عليه فليحضر لأحقق معه، وطلب منهم أيضا الاتصال بالدكتور شارل للحضور والتحقيق معه. هز المحقق برأسه ثم نادى: ميري روبن. كان وقع اسم ميري عليها كالصاعقة، خاصة أن أعصابها كانت منهارة بسبب ذلك المنظر الذي رأته، ولكنها دخلت إلى الغرفة التي يجلس بها المحقق، ثم بدأ باستجوابها. سألها المحقق جيمس: ماذا رأيت عندما عبرت هذا الممر؟ قالت الممرضة: لقد رأيت الدكتور مارك جثة هامدة على الأرض، ورأيت أيضا آثار أقدام موحلة عالقة في الممر. قال المحقق: هل تعنين هذه الآثار؟ إنها تمتد لآخر النفق، لقد رأيتها أيضا، ولكن هل تعرفين صاحب هذه الآثار؟ قالت ميري: لا، طبعا لا أعرف صاحبها. ثم سألها: ما الذي يوجد في آخر هذا الممر؟ قالت: يوجد حديقة موحلة صغيرة، يوجد بها أيضا موقف للسيارات خاص بالعاملين في العيادة فقط. فسألها المحقق: هل يوجد أحد في تلك الحديقة عادة؟ قالت: نعم، يوجد حارسين يحرسان البوابة من الخارج، لأنه لا يسمح لأحد بالدخول إلى الحديقة سوى العاملين في العيادة فقط بسبب وجود سيارتهم في هذا المكان.
ويوجد أيضا داخل الحديقة المزارع العجوز جيمي، إنه يقوم بزرع النباتات والأزهار فيها. وقف المحقق من على مقعده، وتوقفت نظراته الحادة على يد الممرضة ميري، ثم عقد حاجبيه وسألها: ما الذي تحملينه في يدك؟ قالت: وقد تجمد الدم في عروقها من الخوف والتوتر. إنه مقص أخذته اليوم صباحا من مكتب الدكتور شون، ولكني كنت سأعيده. وفجأة سمع المحقق صوت طرق الباب، فإذا به أحد رجال الشرطة يدخل ومعه بعض الأوراق، ثم قال له: سيدي تفضل، هذا تقرير الطبيب الشرعي. قال المحقق: لا بأس، ضعها على المكتب وانصرف. ثم ألقى المحقق نظرة على التقرير، فإذا به يؤكد أن القاتل قد قتل الضحية بآلة حادة كسكين أو مقص، ثم طلب منها أن تضع المقص على المكتب وتنصرف، ففعلت ذلك. وبعد انصرافها نادت على الدكتور جورج إلى غرفة المحقق، ودخل الدكتور جورج وبعده الدكتور شارل مباشرة الذي وصل قبل دقائق، ودخل بعده أيضا الكثير من الممرضات والأطباء للتحقيق معهم. وبعد هذا كله خرج المحقق من الغرفة واتجه إلى مركز الشرطة، وأرسل المقص الذي كانت تحمله ميري لكي يتم فحصه، ولكن لم يتم العثور على أي أثر للجريمة. وكذلك تم تفتيش غرفة ميري وملابسها، فلم يجدوا أيضا أي دليل يدل على أنها من ارتكبت الجريمة. وقف المحقق حائرا ولم يجد تفسيرا لهذا اللغز. فلما أحس الدكتور جورج بعجز المحقق عن حل هذا اللغز، قام بالاتصال بالمحقق الشهير جيم هودسون لحل هذه القضية، وحدد معه موعدا لإخباره عن كافة التفاصيل. دخل الدكتور جورج إلى مقهى موجود على إحدى شوارع لندن، وفحص المقهى بعينيه، ثم اتجه إلى إحدى الطاولات والتي كان يجلس بجانبها شخص هادئ الملامح وبارد الأعصاب. نعم، إنه المحقق جيم هودسون. قال الدكتور جورج: صباح الخير. فرد عليه جيم بكل برود: صباح النور يا دكتور. نظر إليه جورج بكل استنكار على رده البارد في مثل هذه الظروف القاسية التي يمر بها، حيث قتل والده والمشتبه بهم كثيرون جدا. وأخيرا تكلم الدكتور جورج قائلا: لا بد أنك تعرف لماذا استدعيتك هذا الصباح يا سيد جيم، فالصحف اليومية قد نقلت مقتل والدي بالتفصيل. وبنفس البرود أجاب المحقق جيم: نعم، أعرف كل شيء. أنت الآن تريد مني أن أتحرى عن الجريمة، أليس كذلك؟ قال جورج: أجل، فأنا لم أثق أبدا في ذلك المحقق المدعو جيمس. نظر له المحقق جيم نظرة حادة، ثم قال له: متى تريد مني أن أبدأ التحقيق؟ قال الدكتور جورج: غدا سوف أطلب من الجميع الحضور حتى تحقق معهم. فقال له المحقق جيم: حسنا، ليكن ما تريد.